بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله راح نعطيكم واحد التدبيره، ولا نعطي تدبيره للي عندها ماشينه تاع الماعن. اي وحده عندها ماشينه تاع الماعن، غالبا الماشينه تاع الماعن يكونوا فيها هاد السلات اللي يحطوا فيهم المغارف والمواس، المغارف الصغار. المهم هذه يحطوا فيها المغارف والفراشات والمغارف الصغار، ونحطوها داخل الماشينه. وكاين اللي ما عندهمش هاد السله، كاين اللي عندهم 3 étages، يعني عندهم الرف الثالث الفوقاني، هذاك الرف الثالث هما يحطوا فيه المغارف، كاين اللي يحطوا في الجنب، كل واحد وكيفاش دايرة. المهم اللي عندهم هاد السلة هادية، راكم تشوفوا هاد السلة كبيرة بزاف، تدي بزاف البلاصة داخل الماشينه. على هادي انا هادي نحيتها ما عودش نستعملها، وشريت واحدة اخرى هادية، شريت هادية وليت نحط فيها المغارف، هنا المغارف، هنا الفراشط، وهنا المغارف الصغار. مع الاول كنت دايرتها هكذايا، مخليتها هكذا يعني كيما راهي طويلة، بصح من بعد شفت باللي المغارف الصغار يدخلوا لتحت، يحطوا شوية، يجوا حابطين لتحت، نخاف ما يوصلهمش الماء مليح. واش درت لها؟ حكمت الموس سخنته في النار وقطعت قطعت لها هكا شوية ورجعتها هكذايا هكذا، رجعتها هكا تشوفوا كيفاش كانت. ها هي كانت طويلة وانايا قطعت لها. هادو المغارف هم كانوا فيها هكذايا، نحطهم هكذايا برك. كي تحطوهم ما تحطوهمش هكذايا، حاولوا ما تحطوش المغارف تاعكم هكذايا، حاولوا فرقوهم هكذا باش يقيس الماء كامل، يقيس الماء كامل. ها هي، ها شوفوا قطعتها ها هكذا، ولات ما تشدليش بزاف البلاصة. غير لا كان عندكم بزاف المغارف وكاع عندكم مناسبة يعني كبيرة، تقدروا ديروا هذه، تقدروا ديروا هذه باش هذه الا تعمرت وعادوا باش لاصقين ما يدخلش فيها الماء، يعني ما يقيسهاش الماء مليح. هكذا وليت نحطها غير هكا في الجنب تاع السلة لداخل في الماشينه، ما تديريش بلاصة، ونحط حاجات واحد اخرين، ونحط حاجات واحد اخرين. هاي شوفوها، هاي شوفوا وين راني حاطتها انايا، ها في الجنب. تحبوا تحطوها هنا ولا تحطوها هنا في القدام كيما حبيتوا. شوفوا هي تدخل بالخف برك، انا كي راني نصور بيد وراني ندخل فيها بيد بانت لكم صعيبة باش تدخل، هي لا سهلة. تقدروا تاني شوفوا تحطوها هنايا في كامل البلايص، شوفوا هنا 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 وين حبيتوا حطوها، ومن بعد حطوا الماعن ديالكم. تقدروا تاني تحطوها الفوق في هذا الطابق الثاني، تقدروا تحطوها تما تاني هنايا هنا هنا وين حبيتوا. ان شاء الله تعجبكم هاد التدبيره اللي عندهم ماشينه تاع الماعن ويديروها باش يقعد لهم الفراغ في داخل الماشينه ديالهم، يحطوا ماعن واحد اخرين، يحطوا ماعن واحد اخرين. نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ويا منعاش.